السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم في فيديو جديد مع الأطفال. طبعا عنا تمر، عنا فراولة، عنا موز، عنا حاملة، عنا قمر الدين، عنا تمر. يلا ابدأوا احكوا بسم الله. بسم الله. نشوف طبعا أكل صحي إن شاء الله. يعني اللهم يعني يبارك لنا ولكم في رزقنا إن شاء الله وفي عيالنا. طبعا بنبارك لكم بحلول شهر رمضان المبارك يوم الخميس، أول أيام شهر رمضان المبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والطاعات، ونسأل الله أن يكون شهر رمضان هذا خير على أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ويكون فرج لنا ونصر لنا وللمسلمين بإذن الله تعالى. اللي مش مشترك في القناة بارك الله فيكم، يشترك، يعمل لنا subscribe، يفعل زر الجرس. ميكائيل كمل الموزة يا بابا، ميكائيل كمل الموزة، لا طول الموزة يا بابا، بس ما تحطيش على الطاولة يا بابا، كمل الموزة، خلصيها خلصيها. ايوه ميكائيل كل موزتك، يلا لا ترموا اشي. بس بس يا بابا، ميكائيل ميكائيل معاد، بس يا بابا. يلا خلصوا اشي اشي، ابدأوا باشي اشي. خلصت حبة موزتك انت بسوم؟ بسوم هاي خلصت موزتها يا معاد. شو اكلتي هسه؟ حاملة، قشرت حاملة بسوم. معاد كيوي. يلا يا معاد. ميكائيل خلص موزتك يا ميكائيل، ميكائيل خلص موزتك اول. هاي موزة جديدة كمان حبة. تعرفين الكيوي تنفس. صحة وعافية. معاد بحب الكيوي بقشره. ان شاء الله يا بابا، الله يقويكي. معاد طبعا بحب الكيوي بقشره. بسومة بتحبيها بقشرها يا بابا ولا تقشريها؟ أقشرها. ميكائيل خلصت موزتك؟ شو بتاكل؟ فراولة. فراولة، ميكائيل فراولة. طب معاد هسه قمر الدين يا معاد شرحها. ما أحب قمر الدين. قمر الدين معاد ما بحبوش. ميكو بحبه. ميكائيل بتحب قمر الدين؟ يلا طول شرحها قدام المتابعين، مش هاد بس هم طولي له قمر الدين. بس هو قمر الدين وكلها. فرجينا يا ميكائيل. ميكائيل يا جماعة أنا باكل اللي فوق. صحة وعافية. أكل التلتين. طبعا احنا بدنا نشوي لهم الحاملة. راح اكل فراولة. معاد راح ياكل فراولة. فرجينا على الكاميرا. صحة وعافية. حامية حاملة. أنا أحب الفراولة، أنا بحبها بس ما بحب. رجعنا لكم هسه مع معاذ وميكائيل وبسوم. طبعا عشانكم يا جماعة ما تقولوا كلمة حامي وزاكي. شوف شو بتاكلي انت فراولة. معاذ ما حداش بده ياكل تمر. لا. تمر قمر الدين. أنا ما أحب قمر الدين. ليش؟ أنا أحبه. لا. كدابة وأنا أكل هاي الطعام. حطوا لايك وطلع موز. بطلنا ناكل موز. بحب الموز، أنا راح أخلصه، راح آكله كله والله، راح آكله كله. صحة وعافية. أنت أنت كل تمرة ميكائيل، فرجينا وأنت تاكل تمرة. ميكائيل فرجينا وأنت بتاكل تمر. تمر أعطيه بسومة تمرة. لا بديش تمر. بدوش تمر، بسومة أنت تمر حاملة ميكائيل، كل حاملة. يلا فرجينا وأنت بتفتحي فيها. هاي الموز. هاي الموز كل. هاي كم من حبة أنت صرت ماكل الموز؟ أنا أكلت ثلاث. أنت ثلاث؟ ست حبات. ست حبات. أنا خمسة. ميكائيل خمس حبات، ما بيعرفش العدد. لا أنا الرابعة. معاذ تنتين. لا أنا ست حبات. طلع تنتين. لا أنا وعافية. ست حبات. بالحاملة حبتين. وين؟ صحة وعافية. لا أنا ست حبات. اللي عنده طبعا فكرة جديدة عشان ننفذها مع الأطفال، احنا جاهزين. ما عجبتكم تاكلوا حاملة؟ ما تشوها، بتقشروها، بتاكلوها بتاكلوها معكم. شوي شوي أذكى اشي شوي. تاكلي فراولة، اشي فراولة. يا قديش مسكاهم. تاكلوا تومة. نعم. بدي احكي لكم شغلة عن طول الجنة. أنا البندورة الحمراء مزروعة من الخضراء، طلع مني لا تشبع وتصير خدودك حمراء. رح نصير. تعال هسه شوف عشان بدنا نختم. طبعا هذا مش تحدي، ما فيش فايز فيه طبعا، عشان الأطفال يتغذوا دايما على الأشياء. أنا طبعا ما جبت لهم لا شيبس ولا شوكولاتة اليوم، جبت لهم معاي فواكه يعني إن شاء الله عشان صحتهم. ممنوع تاكلوا أشياء زاكية. بسومة هيك شو بتحكي للمتابعين؟ ننهي الفيديو، لا تنسونا بارك الله فيكم بالدعم ووصيكم إن شاء الله عشان يوصلكم كل جديد، وإن شاء الله أفكار ممتعة إلى الأمام أفضل وأفضل إن شاء الله معكم. نستودعكم الله الذي لا تضيع عنده الودائع. اليوم السحور. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيبي لنا بسومة خبزة رمضان نفرجيها إياهم. خبزة رمضان. طل أبيضاني. روح غاد، روح غاد. طيب. أنا استسلمت. هذا بالنوات منه. يلا. لا طول الكيس، طول من الكيس حب رغيف. طول، طول من الكيس واحد. يلا يا بابا. ايوه. شايفينه؟ يلا هيك انتهينا. السلام عليكم ورحمة الله.